شايفين البسكوت التحفة ده؟ شكله يجنن بجد، حلو جدا جدا، شكله وطعمه خطير، حاجة كده عظمة. وهنعمله بمكونات كلها موجودة عندك في البيت، يعني من غير سمنة، من غير لبن، من غير زبدة، حاجة كده سهلة وبسيطة ومش هتكلفك حاجة. شايفين جماله عامل ازاي؟ بس نصلي على سيدنا محمد الأول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شايفين يا بنات عامل إزاي؟ والله شكله يجنن. وعملنا إيه؟ 50 بسكوتة من كوبايتين دقيق، ما شاء الله عليه، تحفة بجد. ندخل بقى على المقادير بتاعتنا ونشوف عملناه إزاي. هنجيب بيضاية كبيرة، بيضاية تكون كبيرة، لو انت البيض اللي عندك صغير حطي بيضتين. هنحط عليهم رشة من الفانيليا، وهنحط عليهم نص كوباية من السكر، وهنضربهم كويس جدا بالمضرب. انت ممكن تضربي الخليط ده كله على فكرة في الخلاط عادي جدا، اسهل لك طبعا برضو يعني. لازم تضربيه كويس جدا، وبعد كده هنحط عليه نص كوباية من الزيت. ممكن تضربي السكر بالبضاية بالزيت في الخلاط، اسهل لك. هنجيب بقى ايه، نص كوباية من النشا، هنحطها على البيض والسكر اللي احنا ايه دوبناه. وهنحط رشة صغيرة من الملح، وهنحط نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وهنحط كوبايتين دقيق. يعني انا حطيت كوباية ونص وقلبت. طبعا يا بنات انتوا عارفين الدقيق مش كله زي بعضه، دقيق بيمتص السوائل كتير ودقيق لا. فانا يعني انت لما تيجي تعملي حط كوباية ونص وبعد كده زودي، او كوباية الا ربع. ممكن السوائل اللي عندك الدقيق يشربها وخلاص كده يستكفى، مش يبقى عايز سوائل تاني، هيتظبط معاكي. ممكن لا، ممكن يبقى عايز تاني. انا حطيت الكوبايتين دقيق، دلوقتي حطيت النص كوبايه. طبعا بمسك العجينه كده الاقيها لسه فيها نسبه تلزيق كده، طبعا البسكوت مش لازم يلزق. حطيت معلقه دقيق وقلبت البسكوت بتاعي او العجين بتاعي، وبكده العجينة ظبطت معايا جدا. شايفين؟ لا تلزيق ولا اي حاجة، وقوامها حلو جدا وناعمة ويعني مظبوطة بالظبط. هنجيب بقى ايه البصمة بتاعت الكعك، هندهنها دهنة من الزيت، ونكور بقى كور البسكوت بتاعتنا، بس كور تكون صغيرة علشان حجمه هيزيد بعد كده، مش عايزينه بقى يبقى تخين وكده. وبرده يعني شايفين انا كنت بضغط ضغطة جامدة على قطعة البسكوت، فكانت بتدخل جوه الخرام دي، ما كنتش بعرف اطلعها بصراحة، فكانت بتبوظ مني شوية. انما انتي اضغطي ضغطة خفيفة. يعني انا لما خلصت الكمية بعد كده كنت بضغط ضغطة خفيفة كده تاخد الشكل وبطلعها، بتطلع شكلها يجنن، وانتوا شفتوها في اول الفيديو. تمام كده يا بنات. ممكن تجيبي برضو الصفاية بتاعة العصير، الصفاية اللي هي السلك دي، وتعملي عليها برضو، وبرضو ما تضغطيش ضغطة جامدة، وتدهنيها دهنة زيت عشان تطلع معاكي بسهولة، ما تلزقش منك يعني. شايفين يا بنات؟ حلوة جدا. هنحط بقى البسكوت بتاعنا في صينية مدهونة دهنة من الزيت. انا كده خلصتها هي، عملت اكتر من 50 بسكوتة. طبعا البسكوت ده حجمه صغير جدا يا بنات، شايفين حجمه ما شاء الله زاد ازاي. طبعا هنسويها على درجة حرارة 180 في الرف الوسطاني، ومن غير ما نولع الشواية. لو احمر من تحت ووشه لسه محمرش، هتعملي ايه؟ هتولعي الشواية خفيفة جدا هادية علشان يقرمش معاكي. شايفين يا بنات عامل ازاي؟ حلو جدا جدا بجد، طعمه جميل. بس بقى احنا لازم بقى ايه، نظبطه عشان الولاد بيموتوا في الشوكولاتة، وهيبقى طعمه خطير بجد. يعني الشوكولاتة دي خلت البسكوت ده في حتة تانية خالص، طعمه بقى يجنن. طبعا الشوكولاتة دي شوكولاتة خام يا بنات، ولا حط عليها زيت ولا اي حاجة. انا حطيتها على صهد الفرن كده في قلب الفرن وهي ساحت. ممكن تعملي لها حمام بخار براحتك خالص، بس لا تحط عليها زيت ولا تحط عليها اي حاجة خالص، علشان انا عايزاها تجمد بعد كده. او ممكن كنت اقول لك بقى حطي نوتيلا وكده، ما بتبقى طرية، ما هتخلي البسكوت يبقى فيه رطوبة وهيطرى معاكي. انما كده بقى بالشوكولاته الخام دي هتقفش معاه وهتخليها طعمها جميل، ومقرمشه البسكوته زي العسل، طعمها حلو جدا جدا. انا بحط شويه شوكولاته صغيرين كده، وبضغط ضغطه خفيفه علشان تبظ من الجناب كده بقى، وشكلها يبقى حلو كده. كده بقى ايه، انا بحط في الطبق طبعا اللي جنبي. وبعد ما خلصت الكميه يا بنات زي ما انتوا شايفين، حطيتها 10 دقايق بس في الفريزر، علشان انا كنت مستعجله عايزه اقفل الفيديو وعايزه الشوكولاته تجمد معايا.
وجمدت وبقت زي الفل. طعمها جميل جدا يا بنات والله بجد جربوه، والولاد كانوا هيتجننوا من طعمه. طعمه حلو جدا جدا. شايفين شكله عامل ازاي؟ حتى تحطي بقى في اللانش بوكس للولاد في الحضانة او في المدرسة، طعمه خطير بجد. بس ما ننساش نعمل لايك للفيديو. جربوه يا بنات وبألف هنا وشفا للي جربه.